تحتوي الملفات والمجلدات على أوصاف مثل تاريخ الإنشاء، صيغة الملف، المدة الزمنية وإلى آخره. هذه تعرف أيضا ببيانات فوقية، وفي هذه الحالة بيانات فوقية توصيفية. بيانات فوقية تعني بيانات عن بيانات، أي عندنا بيانات ملف أو مجلد، وعندنا بيانات عن هذه البيانات التي هي هذه الأوصاف. فبإمكاننا استعمال هذه البيانات الفوقية للبحث عن عناصر معينة، وبإمكاننا فلترة العناصر على أساسها. لكن هذه البيانات الفوقية تم إنشاؤها من طرف البرنامج الذي قام بإنشاء هذه الملفات أو المجلدات. فماذا لو أردنا إضافة بيانات فوقية الخاصة بنا؟ ربما نريد إضافة نفس الأوصاف إلى ملفات مختلفة أو أوصاف مختلفة إلى نفس الملف. نعم، يمكننا فعل ذلك، وذلك هو دور هذه الأقراص الملونة التي تدعى بالعلامات. مرحبا بكم في فيديو آخر. اليوم سنرى الأساسيات والميزات المخفية للعلامات بالتفصيل. هذه العلامات تسهل بشكل كبير عملية البحث والفلترة للملفات والمجلدات. في الماك هذه العلامات مكونة من كلمة أو كلمات ولون. لتعيين علامة لملف ننقر بالأيمن، ثم ننقر على إحدى من هذه الأقراص الملونة. هذا الخيار موجود أيضا في قائمة الملف. يمكن أيضا إضافة علامات عديدة لنفس الملف، وحالما يتم ذلك يمكن كتابة اسم العلامة في صندوق البحث، ونرى كل الملفات التي تم تعليمها بنفس العلامة. يمكن أيضا فتح ملف ذكي وفلترة العناصر حسب العلامات. هذه العلامات افتراضية، لكن بإمكاننا إنشاء العلامات الخاصة بنا بالنقر على العلامات وكتابة أي شيء هنا. وإن أردنا يمكن إضافة لون، وبإمكاننا إضافة علامات عديدة في آن واحد بإضافة الفاصلة بعد كل كلمة. إذا قمنا بإضافة المسافة عوض الفاصلة سنحصل على علامة مكونة من جملة. وإذا أخطأنا يمكننا محو العلامة بالضغط على مفتاح التراجع، أو يمكن التراجع. وقتما نعين علامة جديدة تظهر هنا لكي نتمكن من استعمالها عند تعيين العناصر الأخرى فيما بعد. وإذا لم نعد نحتاج إليها يمكننا إزالتها بالذهاب إلى تفضيلات فايندر. عندما نضغط على تبويب العلامات نرى كل العلامات التي قمنا بإنشائها، وأيضا العلامات الافتراضية. للإزالة نحدد العلامة ثم نضغط على زر الناقص ونؤكد ذلك، وزر الزائد يمكننا من إضافة علامة. الطريقة الأخرى لإزالة علامة هي بالضغط بالأيمن مباشرة على العلامة واختيار إزالة العلامة. كما نلاحظ في قائمة السياق يمكننا إعادة تسمية العلامة وإضافة لون إليها. إن لم نرد فتح هذه القائمة يمكننا الضغط على مفتاح العودة عندما تكون العلامة محددة لإعادة تسميتها، ويمكننا الضغط بالأيسر على هذه الأقراص لتغيير اللون. فهذا الأصفر
أصبح هو الأزرق. وهذه الأقراص في الأسفل هي التي نراها في قائمة السياق هذه. يمكننا إزالتها بسحبها إلى خارج الصندوق وإضافة ما نريد بإفلاتها داخل الصندوق. إذا قمتم بسحب العلامة وإفلاتها في سطح المكتب، هذا سينشأ ملف بامتداد اسمه Text Clipping. هذه تستعمل لإدخال كتابة في حقل النص بسرعة. مثلا إذا قمنا بإفلاته في صندوق البحث، سيكتب ما يتضمنه هذا الملف. ربما رأيتم هذا عندما قمتم بسحب الكتابة بخطأ عند إعادة تسمية ملف. يمكن إزالة هذا الملف، وللأسف لا يمكن وضع أكثر من 7 علامات هنا. إذا قمنا بذلك سوف تستبدل العلامة التي عليها المؤشر. الآن بعد أن قمنا بتعديلات، نرى أن العلامات الموجودة هنا هي نفسها التي تظهر في هذه القائمة. ولكن ما فائدة خانات الاختيار هذه؟ هذه من أجل اختيار العلامات التي نريدها أن تظهر في الشريط الجانبي، فلذلك فقط العلامات التي بها علامة صح ستظهر في الشريط الجانبي. كما نلاحظ التغيير يحدث على الفور عند تغيير العلامات. العلامات الموجودة في الشريط الجانبي تمكننا من رؤية كل العناصر المعلمة بنقرة واحدة. مثلا إذا قمنا بنقر هذه العلامة، نرى كل الملفات المعلمة بها. يمكننا أيضا رؤية كل العلامات حتى التي لا تظهر على الشريط الجانبي. إذا ضغطنا بالأيمن على علامة، نرى نفس الخيارات التي توجد في التفضيلات، وهناك خيار آخر لإخفاء العلامة من الشريط الجانبي. وهناك طريقة أخرى لإخفاء علامة، وهي بسحبها من الشريط الجانبي. وشيء آخر يمكن فعله بهذه العلامات هو تعيين علامة لملف فقط بسحبه إلى العلامة. فالآن هذا الملف أصبح معلما بهذه العلامة. عند إزالة علامة، تذكروا أن العلامة المزالة يتم إزالتها أيضا من العناصر التي كانت معلمة بها. اضغطوا على لايك واتركوا تعليق إن أعجبكم الفيديو، وشاركوه إن وجدتموه مفيدا. أشكركم على المشاهدة، واشتركوا للمزيد من الفيديوهات.